السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد على مدونة كون التقنية. إن شاء الله اليوم غادي نتكلموا على كيف تختار أي شبكة ويفي، كيف ما كان النوع ديال السيكوريتي ديالها، واب واب دو، ويب، ماروات، كما كانت الشبكة. إذا غادي نحتاجو الباك تراك 5 لي موديفي انستاليت في جميع لي باكاج اللي تحتاج. ما غادي يحتاج كثرة لي كوموند، 4 ديال لي كوموند وهالكود عندك. اذا غادي نحتاجو باك تراك 5، الفي ام وير، اند الاخر غادي نحتاجو ان كارت ويفي اكسترن. الا كنتي غادي تخدم بالباك تراك فيرتيالمون غادي تحتاج ان كارت ويفي اكسترن بحال الفا ولا اي سي بور اكسترن، حيت الا بغيتي تخدم بكارت ويفي ديال البيسي ديالك خاصك انستاليه، ما تخدمش به فيرتيالمون. اذا انا عندي هنايا الباك تراك 5، جميع لي بارتي متيليشارجي. غادي تلقاو جميع اللي ديال لي بارتي في على المدونة ولا تحت الفيديو. اذا غادي اكستريو، غادي نكريو واحد في البيرو، واحد نيو فولدر في دوسي جديد نسميهم باك تراك 5، وهو اللي غادي نكستريو فيه لي فيشي. الاكستراكسيون غادي تاخد ليا بزاف، تاخد شويه ديال الوقت. انا عند اكستريتو قبل. اذا غادي نكستريو، مش اختار اي بارتي اللي بغيتيها اكستريها بالفيشي، ومن بعد غادي كاينين هنا 6 لي بارتي، وغادي نكستريتو هاد لابارتي اللي سميتها بي تي 5، غنكستريها في نفس الدوسي اللي سميناه باك تراك 5. حتى هي تاخد شويه ديال الوقت. من بعد ما اكسترينا هاد لي فيشي كاملين غادي نحصلوا على هاد لي فيشي هادو. اذا من بعد ما حصلنا على هاد لي فيشي هادو كاملين غادي نمشيو للفي ام وير نلونسيو. اذا غادي نمشيو للاوبن، وغادي نمشيو للدوسي ديالنا اللي كسرينا في اللي سميناه باك تراك 5. انا عندي واجد سميتو بي تي 5، وغادي نديرو اوفرير. اللي هو هذا، غادي نديرو لي بلاي. غادي نتسناو شويه. كياخد شويه ديال الوقت. غادي ياخد شويه ديال الوقت. اذا غادي نكليكيو الوسط. الا بغيت تخرج من المود ديال الفيرتيال تبرك على كونترول الت. غادي نتسنى واحد شويه. اذا هنا غادي يطلب لينا اللوغين والمود باس. اللوغين هو روت، والمود باس هو تور. روت ونانفيرس نقلبوها، تور اونتري. هنايا غادي يطلب لنا الكوموند باش هي ستارت اكس. ما تنساوش بان هنايا خص تكون تيبغي الكلافي اونغلي كويرتي اونتري. غادي نتسنى واحد شويه. اذا هو غادي يطلع سهل بزاف. هما كاع لي باكيج اللي خص نورمالمون الا بغيتي تخدم عادي خصك انستالي كاع هاد لي باكيج وعلى الجد دير لي كوموند. اذا تشوفوا شحال سهله. واحد الحاجه ما خصناش نساوها هي هنايا غنديرو، انا هنايا مديكونيكتيها. اذا غادي نكونيكتيو الكارت ويفي اللي عندنا، نديرو ليه كونيكت ضروري.
خصنا نكونيكتيوه. ابخي ملي كتكونيكتاش نمشيو للتيرمينال، غادي نستعملو لا كوموند بيتون ويفي بوان اي. يمكنك تطلع بالسهم الفوق وغادي تلقى لا كوموند بلا ما تحتاج كاع تكتبها اونطخي. اذا غادي يقوم بالسكان ديال واش هنالك شي كارت ويفي. اذا تشي يلقى هو الهدف. اذا صاجيم هذا هو الروتور. عندنا مود سيكوريتي ديالو هو دبليو بي ا. اذا هنايا تيقول لك اختار لنا الهدف اللي باغي تهاكي. اذا تندير كونترول سي. هنا مثلا تكون عندنا هنا عندي في هذا المثال غير الروتور. الا كانوا بزاف ديال الروتور تكون واحد جوج ثلاثة أربعة ما يهمش العدد. المهم تختار مثلا واحد. اذا هنا تيكومونسي هنا تيبدا اتاكي الهدف. هنايا على حساب هنا تياخد الوقت على حساب شحال بعيد عليك الروتور. مود سيكوريتي تاني مديور هنا تيلعب الوقت. اذا هنايا غادي هنا الاغلبيه تياخد بزاف الوقت، تمشي حتى 4 سوايع 5 سوايع 3 سوايع. غير تسنى ومن بعد ان شاء الله راه غادي يعطيك في الاخر لو كود. هنايا باك تراك ما كيعطيكش لي بروبابيليتي، تيعطيك الكود اكزاكت، باش يعطيك يعني احتمالات. اذا هذا هو كان الدرس تاع اليوم. نتمنى يكون استفدتوا منه. ان شاء الله نلقاكم في درس اخر. شكرا.